بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. يسعدني جدا أن أتواجد في هذه النقطة المشرفة على أحد المواسم الاقتصادية والاجتماعية السنوية التي تقام في أعالي واد أسيف ملول، أحد الأنهار التي تغذي سد بين الويدان بمياهها. إذا هذا هو الموسم ديال سيدي أحمد والمغني الذي يجتمع فيه الناس سنويا لتبادل سلعهم ومنتوجاتهم، إما بمقابل الأموال أو بالمقايضة. إذا هذا هو الموسم اللي كيتفتتح اليوم إن شاء الله، ابتداء من يومه الخميس 18 سبتمبر إلى غاية 20 منه، لكنه يمتد أكثر من هذه الأيام الثلاثة، سواء قبل يوم 18 أو بعد اليوم الأخير. إذن هذا هو الموسم، ويبدو لنا في عمق الصورة سوق البهائم. إذن هذا هو سوق البهائم الذي تباع فيه البغال والحمير والإبل والأغنام والماعز وكل مختلف أنواع الأنعام. أما الخيم المنتشرة على طول هذه الفضاءات فمنها السلع والمنتوجات الفلاحية والألبسة والأغذية والفواكه الجافة. إذن هذا هو الموسم ديال سيدي أحمد والمغني. بالإشارة فإن هذا الموسم تقام فيه مراسيم عقد القران بين شباب هذه المنطقة، وليس يعني بأن هذا السوق تباع فيه البنات، حاشا لله، وإنما هو فرصة ملائمة لساكنة المنطقة التي انتهت من أشغال الحصاد وتستعد لموسم الحرث. إذن هذا هو الموسم اللي كيلقاو فيه واحد الراحة وواحد الوقت مناسب باش يتهيئوا لعقد القران بالنسبة اللي بغاو يتزوجوا، كذلك لاقتناء المستلزمات الأعراس وشراء البذور والأعلاف وجميع لوازم الحرث الذي سيقبلون عليه ابتداء من شهر أكتوبر من كل سنة. إذن إخواني أخواتي، أستودعكم الله وإلى اللقاء إن شاء الله. مازال تعرفش ما يجي رئيس الجمعية الخيام؟ واش السي غنتا؟ واش السي داوشي؟ والله مسينا. ايوا صافي عندنا راحة. صافي غير سير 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 صافي دو غير دوز. صافي. وشحال الكرموسه البلاد؟ 600. ها؟ 600 الجميله. شحال؟ 600 الجميله. 600. ما شاء الله، مازال من الويد. ورداك التصوير، دا التصوير غير الدوج، دوا اللوز، دوا الخوخ، التزاري. اش زر دور بالتسير. كما دي الحل كلي هذه كلي الحل هيا كلي خصك كيما الصورة تقول الله يجعل بركه. ربي التسير، ربي ربي التسير تمازيغ. جاب غوربيطات 5 دراهم، ايجابية 5 دراهم، صحتكم ورحتكم. اجي تشي هادو الشكيلات ديال خويتمات ديال الحاز الاكادير ما يتغير ما يتبدل 5 دراهم. والكرموس ما نصوروش، نصور الكرموس ولا لا؟ هكذا كراه الكمامر، ما كنصورش الكمامر، ما عندي ما ندير بهم. ولا ما تخافش. شوف، شوف. والله العظيم مش هاك التصوير غير ديال الولد بالله، ده التصوير غير سلام، انا غير السلعه اللي كنشوف. غور الالم الروماتيزم، غور الالم البوزيوم، انا بديت كرمت الكومادات تخليها تدخل الجمعيه غتغلت بيت الغرف ديال تخدم الموسم الليبري الموسم اللبن وعقلاني ان شاء الله غير كوسات ديال سلمان والهنا ولا تعذبني فادم ادي وين توسك ولا غير اللي قال جيت المعده البروستات اعتبر ومن تسع هل كنزلوا نفتح بسم الله بانت بسم الله كذا واش الله. ولا اللي العاد. تبارك الله يا سيدي، الله يزيد في الخير، والله شفت التسير. ها كنصور هذا، اجي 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 كنصور الكواش. علاش ما صورهمش وجهك؟ ما صوروش، راه ما كنصورش الناس. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، ماشي يهدوا ربي هات ولا تصور. ولا يهدو ربي، الله يرحم الوالدين. راه كنصور غير السلعه. اخي ما تصورهاش، الله يسهل. ما تبغيش تصور. الصباح عاد الله ولا السبحة درا مركز دخلوا انت كالجمعية التلميذ الميكروب لا تقردي البوده الميكروب يزرى لا الا نفسك زوين شال الميكروب الا غير كتتنال تشده لو انت كالجمعية كادو. بسم الله بانو هذا هيا الكرام، هيا الكرام، هيا القرعه نفرق كيود ماول اتكربي تعبو ان شاء الله واللي راه شال القرعه صغير توكل على ربي اللي شال الجمعيه شي القرعه تبارك الله. تبارك الله على السلعة. عويني غرداي. تبارك الله، ربي يزيد في الخير. تبارك الله، يا ربي يزيد في الخير، يا ربي يزيد في الخير. الدار ديالو من داك الفار الدواء ديالو يا عنده شفاء 400 400. لا. تبارك الله على المنتوجات. ده جناح سوق البهائم. كاو كاو طريق، كاو كاو طريق. لا يواجه. كاو كاو 600 كيلو، كاو كاو 600 كيلو، كاو كاو طريق، كاو كاو طريق. لا لا لا، كاين باش تقول له هاني كذا وهاني طلع. هالشيخ يا حلال. يا ربي التسيرة مازال، يا ربي عليه. سوق الأغنام، الماعز. أغنام. بارك الله ربي، بارك الله ربي يسخر الجميع. تبارك الله ربي، تبارك الله. تبارك الله يا ربي العالمين. تبارك الله، تبارك الله يا ربي. يلا دي تبارك الله، هناضيل، هنتيني، هنتزاك، هندوش، كلشي موجود تبارك الله. غير اللي ما بغى يشري. شوف تبارك الله اللحوم. صوروا البنات. واش